زرع له الموت على طريق عمله في بعبدة، فراح فرانسوا الحاج مع العسكر الذين سبقوه. من جديد عادت الأغنية تبكي، رقصة النعوش والنغمة الحزينة ليست من ثقافتنا، لبنان لا يستوردها، نحن لا نحب الموتى ولا نستسيغ تلك الثقافة. ولم يحبها يوما فرانسوا الحاج إلا في حال الدفاع عن أرضه. فرضوها بالدم والنار، فرضوها على اللواء الذي صار شهيدا. بالنسبة إليهم صار الشارع مقبرة، وبالنسبة لعائلته واللبنانيين صار الشارع حديقة زهر. من هنا مرت قافلة الشهيد. رحل وفي جعبته 21 وساما هي غلته من حياته العسكرية القصيرة الأمد الطويلة الإنجازات. يا طليعة دورة 2008، ماذا اخترتم لتسمية دورتكم؟ نطلب لدورتنا اسم، دورة اللواء الركن الشهيد فرانسوا الحاج. في الحروب الصغيرة للوطن الصغير لم يكن يوما طرفا، وفي حروب الآخرين الكبار والصغار على الوطن الصغير المساحة كان دائما في الواجهة. في عز زمن الوصاية انتفض لكرامته وكرامة بلاده، ومنع التعديات على المواطنين المقهورين من الظلم. في عز حرب تموز كان هناك في الجنوب يرسم شارة الإيمان على قلبه، ويصلي ببندقيته لتبقى الأرض لناسها. وفي عز معركة الاستقلال الثاني ولبنان في غليان، وقف فرانسوا الحاج عين على حرية الناس العطشة للكرامة، وأخرى على الحربة التي ستطعن بهم عندما تحين الفرصة. كان قلقا على الجميع ونسي حاله. دائما صفة باتجاه السائل، حتى رأسك. 54 عاما رحل من دون استئذان هو من تعود أن يمنح المأذونيات لعسكره. رحل الزوج والأب لثلاثة أبناء على غفلة من عائلته. هو رحل، نقنع أنفسنا العكس فنقول فرانسوا الحاج حي فينا، أو هو لم يرحل، نراه في وجوه العائلة والأصدقاء والمطارح التي سكنها. لكن الحقيقة أنه رحل نهائيا ليترك لنا الذكريات عن وطن مجنون، نخبوي متطلب لا يقبل بشهادة وشهداء أقل من فرانسوا الحاج. قبل استشهاده بثلاثة أيام فقط كتب لواء الركن فرانسوا الحاج خطابا بمثابة الوصية، يتوجه به إلى رفاق السلاح في الجيش اللبناني، وكأنه يعرف أنه سيرحل. ذات ليلة من 12/12/2007 عاد اللواء الركن إلى بلدته رميش، قدم سلاحه، ألقى التحية وذهب.
وذهب وبقي لبنان واقفا هناك عند حافة طريق بعبدة يزرع بيد شجرة أرز تشبهه، وفي اليد الثانية يحمل بندقية تقطع اليد التي ستقطع درب فرانسوا الحاج آخر، وتنتظر مثلنا جميعا قوس العدالة ليرتاح اللواء الركن وتزهر ذكراه لبنان آخر حر مستقل آمن وجميل كما كان يشتهي. فرانسوا الحاج، نقدم لك السلاح والتحية والبسمة التي ستعود، لأن أمثالك يحيون من أجل لبنان. يا رفاق السلاح، بوركت جباهكم العالية، فقد أعطيتم هذا الوطن بلا منة أو حساب، التزاما بشعار الشرف والتضحية والوفاء، وقدمتم من صفوفكم شهداء افتدوا الوطن بأرواحهم وفاء للقسم. يا رفاق السلاح، أوصيكم الالتزام بالقانون لتكونوا حماة الحق، إذ منه تستمدون صلاحياتكم وبموجبه تتحدد مسؤولياتكم وإليه تحتكمون. حافظوا على أمانتين، الأرض والشعب، لتكونوا ملح الأرض التي أنبتتكم ومفخرة أبناء شعبكم وملاذهم وطمأنينتهم. ليبقى وطننا آمنا أبيا موحدا في وجه الأخطار والتحديات.